ناري تفرجت بزاف في التلفاز ودابا 12. واو، يومين ما مشيت نخدم، كنكذب على الشركة كنقول لهم راني مريض. اليوم نمشي نخدم قبل ما يجيبو شي واحد في بلاصتي ويجريو عليا. ونمشي دابا لديك الطوموبيل تاهي نشوفو مالها. شحال هادي وهي عندي مسكينة، شحال ضربت بالي الطريق ومازال خدامة معاها، وهي اللي عندنا باش نمشيو لديك الشركة تاهي. الله اكبر، نايضة قرطاس هنايا، نمشيو حنا قبل ما تجي فينا شي قرطاس ونصدقو ميتين. بسم الله، نركبو دابا على بركة الله. الطريق نسيت عليها، لا حول ولا قوة إلا بالله. كان ما نبداوش النهار ديالنا بحال هكا، نمشيو مرتاحين نوصلو على خاطرنا. الطوموبيل تاع الراديو اللي كنت كنتمزك به اختار دابا، ولكن عندي الزهر الشركة قريبة للدار بزاف، هذا هو الزهر اللي عندي. ما نبقاوش نشكيو في هاد الصباح، نمشيو دابا نبداو الخدمة على بركة الله. نمشيو نلبسو اللبسة، نبداو ندورو بالكاميو في المدينة، نقيوها اليوم وما يجيو يوسخوها. لكن الحمد لله كنديو فيها بعدا شوية د الأجر، ولكن نسالي الخدمة نمشي نتفرج في التلفاز، شحال كنحماق عليها. لكن باش نخلص الضو والويفي باش نتفرج في التلفازة خصني نخدم، داكشي باش نمشيو نخدمو باش نتفرجو في التلفازة. ولكن باش كيعجبني هاد الكاميو فيه ديك الراديو ناض، فيه ديك الشعبي شحال كيعجبني. ما نطلع ما نخدمو دابا، نشدو الطريق. اللهم يكونوش البركات عامرين بزاف، فينا اللي يتعذب والله، والله يكون في عواننا. احنا وصلنا، الله ما تكونش هاد البركاسة عامرة بزاف، فينا اللي يتعذب ظهري كيضرني. لكن كيعجبني نخدم على وديك التلفاز، نخدم تا كنتسخسخ وكنرجع للدار كنشعل التلفازة كنرتاح. الحمد لله حنا سالينا هاد البركاسة، بقالنا هاد الخنشة نلوحوها دابا نمشيو نتحركو لبلاصة أخرى. ولكن كنحمد الله انا ملي كنسوق الكاميو كنوقف على البركة اللوح. الله يكون في عوان هادوك اللي كيدوزو بالشطابة في الزناقي. وحنا وصلنا ناخدو الخلصة الأولى في هاد النهار، الحمد لله 10,000 على هاد النهار حلالا طيبا. كنحمد ربي وكنشكرو. نمشيو دابا لشي بركات أخرى تاهي نخويوها. ها هي واحد البركة هنايا تاهي خصها تخوى، هبطو نخويوها. صافي دابا هي خويت هاد البركة، نمشي نلوح ديك الجبل من الكاميو، نشدو الخلصة التانية. وخا اليوم ندبرو على شي 50,000 ولا 60. طريق طويلة، واو تمارة في هاد الخدمة. أنا دابا نشوف شحال عطاونا، 5000. صافي ساليت الخدمة. دابا شحال الساعة؟ 8:30. مولف كنسالي مع 8، اليوم تعطلت، ماشي مشكل. دابا نرجعو للدار باش نمشي نتفرج في التلفاز. ايوا حنا وصلنا للدار الحمد لله، داز النهار مزيان، واخا ضربنا فيه تمارة، ولكن المهم تعذبناش كما الايام الاخرى. مشي دابا نجلس نتفرج في التلفازة. الله صافي دابا نمشي نعس حتى الغدا يصبح ويفتح. احنا وصلنا la fin د الفيديو، كالعادة لا تكون الفيديو دير اشتراك like تعليق زوين وتهلاو.